2000 متر، حرارة 2 تحت الصفر. بلش مشوار اليوم من الزعروري الساعة 6:30 على بكره عم نبلش. كيف بيحضروا البيستات قبل ما يفتحون ال ski الساعة 8. رح نبرم، رح ننبسط، adventure، رح ناكل ورح فرجيكم قديش فيكم تقضوا وقت حلو باحلى بلد بالعالم. وبيقولوا القلب قال لبنان، ثلجات لبنان. مشوار ببلش هلا. امين، خبرني يلي الناس ما بتعرفه. اللي الناس ما بتعرفه هو كيف بندور تلسياجات، لانه عندنا 6 تلسياجات، 6 بيستات كلها بتنفتح. ببلشوا تقريبا الشباب من الساعة 4 الصبح، بيطلعوا على كل عمود بعمود وعلى كل التلسياجات بده يبرموا عليهم، بينظفوا البكر كلها لانه البكر بتبقى مجلده، بينظفوا البكر حتى بس يبرم الكابل البكرة تبرم ما تحترق البكرة. وبذات الوقت من بعد ما يخلصوا تنظيف البكر بيرجعوا بيفكوا الترات، بيتاكدوا من الكهرباء اذا ما في زواعق، ما ضاربه الزاعه اي تابلو كهرباء. بهالوقت بيجربوا يقلعوا تلسياجاتهم، بتقلع التلسياجات. من بعد ما تقلع التلسياجات بدنا نجرب نحن كل كرسي بدها تمرق، بدنا نرجع ننفض الكرسي لتروح عنا ثلج لتيجي العالم تقعد على الكرسي. قلت لي 20 سم عملت بالليل، الثلج مجمد، so هول كلهم بدكم ترجعوا تحفون، كله بده يرجع يتنظف. 4 الصبح فليت وهلا الساعة 6 رجعتوا جيتوا ترجعوا تعملوا اخر رتوش. صحيح. صليبه نحن جاهزين، اذا بدك تدور صار فيك تدور. ننبسط ونتسلى، البسترية موجودين وان شاء الله ما حدا يستعمل هذا الشيء. safety first، والصليب الاحمر موجود اذا عزناه. هيدا هو المنظر، هيدا هو المنظر يلي ما فيك ما طلعت الكاميرا وتصوره، يلي بتشوف فيه بيروت والبحر. هاي هي الربع ساعة أو العشر دقايق يلي واحد بيقعد بينه وبين حاله عم بيشوف كل جبال لبنان، ثلج أبيض تحت ورواق. عن جد هون واحد بيقول شي بمجد الخالق. وهلا صار وقت نعمل ski. منظر رائع ما بتشوفوه الا من هون. اليوم عم تتلج، ما قدرنا ننبسط كثير بال ski، بس اكيد الموسم طول. رح كفي نهاري هلا ترويقه ببسكنتا، يلا الحقوني. فلينا من الزعرور واخذنا طريق الجرد اللي بتوصل على بسكنتا، منا مفتوحة، متكلين على الله وماشيين وعم نفتح طريق قدامنا من الثلج. بسكنتا 10:30 بهالضيعة وقفة وحدة، الحقوني. صار وقت أول وقفة، أنا جعت ومش حيلا ترويقة عن كريكول. أهلا، اشتقت لك. كيف الأحوال؟ منيح وأنت؟ كيف العائلة؟ قد صار لي ما جيت لعندك؟ صار لي منيح. سنة. لي سنة. مدام وين؟ إن شاء الله بتجي بدقيقة. بنعيط لها؟ ايه بتبيض هذا الشباب هذا. خليني اخبركم، كريكور هو شخص صار له اكثر من 57 سنة هون، ما عنده رقاقة، عايش على رواق، هو ومدام لور اللي بتساعده، وراح يعملنا هلا المنقوشة يلي بحلم فيها دايما. انتبهوا رح تجوعوا. ها؟ يلا جيبي هالصدر كبير وحضر. طيب كنت قلت لي جيبي الصدر معك فرد مرة. زبدة، جبنة، قورمة، بيض، جبنة عن جديد. وشو السر الأخير بعدين؟ سمنة. أكيد. نعملها شوية make up. انتبهتوا انه الفرن الوحيد يمكن يلي ما بيستعمل هيدي المقص تبع البيتزا والسكين الصغير هو عند كريكور. الله. قصة غرام. عجينة بتاخد عين. جبنة دايبة. قورمة منا مالحة. ما فيها دهن. كاملة مش كاملة. كلهم يسمعونا على على شو اسمه عم نحكي. والله أكيد. أنت أستاذ. صحتين، تفضل. الأكل عندك حلو، بس واحد لازم يفل تا ياخذ 3 كيلو. بدي بوسك على الفل. يلا. ميرسي على كل شيء. أهلا وسهلا فيكم يا شباب. ضلك بصحتك. أهلا وسهلا فيكم يا شباب. bye. الله يكون معك. 12:15 من بعد أهم ترويق عند كريكور طلعنا على بكيش. بكيش بطل فيها piste de ski، بس في طريق حلوة من بكيش على فقرة. الحظ انه الجرافة فتحتها هلا من شوي، ابيض كله الطريق اخدتنا على فقرة. رح نشوف شو فينا نكتشف بفقرة قبل ما نكفي على المزار. شو حلو لبنان، ثلج، جزر فقرة الطبيعي، كستنة بهالبردات، وعرنوس دارة. اخوات. والطريق تاخذنا على أول غدا بفقرة. المشوار بلا غدا لبناني، وقفة صغيرة غدا مع ال team قبل ما نكفي. حمص ولبنة. اخوات مطبخنا شو طيب. الحرارة 0، عم ركب جنازير لأنه الليلة بعدها طويلة وبكرة على بكرة واعي الساعة 5. أمان أول شيء. هاي شربل. كل النهار ناطرك أنا، عرفت إنك طالع لعنا لهون، ما معقول ما تقطع علي. شربل شو بدك تعشيني اليوم؟ عشا اليوم بهذه المناسبة بده يكون شوي من واحد ضيعة. صوته يا سلام والريحة اللي عم تطلع منه. شو حضر لي اليوم؟ salade يلي هي شوي شكلها يلي هي شكلها مثل ال tarte، هي مثل عجينة التشيز كيك بقلبها جبنة فيلادلفيا مع avocados، واكيد حدا حسيت البسكويت عم بقرش 100%. chicken pie pâte feuilletée بقلبها chicken marinated مع المشروم بقلبها. عندنا ال épinards اللي هي سبانخ. نرجع على اللحوم، وفي عندنا ال escargot. يلا cheers. مش قادر. بعتقد لازم نبلش فيها هيدي، ما ضروري تكون بطلت اللحمة، بطل الخبريت الخروف مثل ما كنا قبل ال main course، صارت العالم تبلش بالخروف تترجع تشوف شو بدها، الزوايد تزيدهم بالاصناف الثانية. طرية كثير، ال fat اللي بقلبها طعمتها عظيمة. رح اتعشى انا وشربل عشاء عظيم، ما كنت عامل حسابي عامل لي هالقد اشياء. ميرسي كثير على الاستقبال. من حواضر الجرد، هيدي الامور نحن بناكلها هون، بتعرف هون خاصة بالموسم الشتوية بدك قصص شوي دسمة شوي زيادة كرمال الجسم metabolism تحرق شوي زيادة، واكيد بدهم يكونوا من هالقصص اللي نحن موجودة بين ايدينا تقريبا كل يوم. ميرسي عشاء، وتركوا surprise العشية، من بعد ما ناكل رح نعمل شيء لذيذ سوا، يلا. شوية اغراض، نحضر السهرة مع ال team، واكيد ترويقة على بكره. وعندكم surprise قبل ما يخلص النهار، لان بكره وعي كثير بكير. اصحابنا اللي كانوا عارفين نحن بفقره عزمونا لعندهم. طلع على بالي اعمل hot wine، رح فرجيكم اياها على طريقتي كيف انا بحبها، وعم استعمل فيها البيت لبناني، وزيد عليها تفاح، شراب التفاح، عسل، cinnamon sticks، ليمون، حامض، وهلا فرجيكم. البيت سخن، ريحته بتاخذ العقل، تلت البيت كله سوا. رح اسكبه ب mug، رح زينة cinnamon stick، ال orange peel رح لفها شوي وسقطها. بتبلش بريحته الحامض وال orange، ريحته كتير حلوة. والبيض على قد سخن، وبين كل واحد من ال ingrédients اللي حطيناهم جوا. التفاح مبين، الحامض مبين، ال cinnamon مبين. رح اروح على ال cheminée انبسط بكاسة، نام بكير لأنه بكرة نهار كتير طويل. Bonne nuit. Corn flakes وحليب وساندويش لبنة، ترويقتي المفضلة. تاني نهار بالشتوية بلبنان ببلش هلا. شو حلو هالبلد. من فقرة كان فينا ننزل على اوتوستراد، نروح على جبال ونكفي على اللقلوق، بس قررنا نفوت بهالضيعة، ناخد هالطرقات الضيقة، نشوف هالجمال يلي وصلنا من ميروبا على أفقا. رح نكفي المشوار، رح نتروق بتنورين. مرحبا. اهلا. كيفك ستنا؟ بتروقينا؟ ايه اهلا وسهلا. زعتر وجبنه لكن. زعتر وجبنه، اهلا وسهلا. 9 وصلت على تنورين، ترويقه الزعتر اللي بحبها كثير، ورح كفي محضرين لي ترويقه لحمه نيه. زعتر، قشطة الضيعة. مع هون هيك بالبيت عم تحضر، بس الطاولة عم تجهز. العرقات صاروا هون 9:30 على بكره. يلا جيب بتنورين. يلا يا هيك تبليشة يا بلا. غير في شيء، انا مرة الماضي كنت حاطط كفية غير هيك. مرحبا يا اهلين، مرحبا. عن جد اشتقت لك والله. نحن بالاكثر. ما بتذكر من تنورين الا هالطاولة اللي حطيناها مرة الماضي. ايه، وهيدي بدنا نحطها احلى. هلا يا اهلا وسهلا، طول عمركم، ان شاء الله سنة خير عليكم بهالسنة الحلوة البيضاء عليكم. بدنا ناكل لمي قبل كاس العالم. طبعا الضيعة. تفضل. نعملكم شقف كبيرة. على لا لا منيحة. تفضل يا كله بلدي. ببيروت بصير واحد انتبه اوعى وما تاكل وكبرت بالعمر. هون ليك الشباب. خليكم ان شاء الله سنة خير يا رب تكون على الجميع. كيس تنورين وكله لبنان. كيس هالثلجات الحلوين. بتحكي عن حالها 2130 متر بجبال تنورين، كل جبال بيت الضيعة مبينة من هون، وبالاخر بنشوف بور بيروت. في احلى منه هالبلد. معقول قطع بحصرون وما قطع عن شربل؟ تعالوا تعملوا زيارة. كيف شغل؟ والله كتر خير الله يهديك. مقلع؟ قلع مزبوط، بس انا ما عم بقعد مع يعني بيني وبينك بيجيني ناس كثير ما فيني لحق، بعمل لي 20 30 وحده وهون. ساعده كمان. يلا نحن بنحكي عن شربل، وشربل عايش على رواق، بيعمل 20 بيتزا وبيسكر وبينزل على بيروت. فلازم اذا بدكم تذوقوا هيدي البيتزا بدكم تجوا بكير او تدقوا له تاكدوا انه رح يستقبلكم. 100%. شربل مشهور باكبر بيتزا اكيد، باغنى بيتزا اكيد، وببيتزا كثير طيبة. كم شخص لازم تطعمي؟ حسب الاشخاص تقريبا يعني بيجوا بياكلوها شي 5 4 5. هاي البيتزا شفتوا تقلة؟ يعني في شي 2 كيلو. كبر البيتزا يعني تقريبا 56 سم. والله صايبه معك. يا هيك بيتزا يا بلا. صرنا عاملين اكثر 250 كيلومتر، 2 بعد الظهر من ثاني نهار adventure، بعد ما خلص بعدنا مكفيين على اهدن. والقطعه باهدن ما بتكمل بلا مفروكه والمشبشله، مشهورين صغرتها اهدن بالمفروكه والقشطه تبعهم، ومشبشله اللي هي مثل حلاوة الجبن. يا شو طيبين، والمزاهر اللي بتشمها وبتحسها بكل شيء. قبل اخر وقفه على الميدان قبل ما ودعكم. يا اطيب محل عربي. فرجيتكم بهاليومين لبنان بالشتاء، لبنان الابيض اللي كله حياة. 2017 هي سنة أحلى بلد بالعالم، خلينا نعيش سوا لبنان.